غنتعرفوا إن شاء الله من خلال المقطع الجماعات والمذاهب الخمسة التي يتبع أفكارها الدكتور الفايد. السلام عليكم، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. إذا الطائفة الأولى وهي الطائفة المعروفة هي طائفة القرآنيين اللي كينكروا السنة والحديث ديال النبي عليه الصلاة والسلام، كيقول لك ما كاينش لا حديث ولا سنة ولا حديث نبوية ولا سيرة نبوية، يكتفي بالقرآن فقط. ليس هناك مخطوط بيد البخاري ولا مخطوط بيد مسلم ولا مخطوط بيد أي أحد. أمور ليس لأن هؤلاء الغوغائيون يعني يتكلمون، نحن كلامنا ثابت ونحن ثابتون. والطائفة معروفة بأفكارها الضالة المضلة، وفي الآخر هذه الفئة الضالة لا تؤمن لا بالسنة ولا بكلام الله تعالى. لمن أنكر حديث النبي عليه الصلاة والسلام فقد أنكر القرآن الكريم، لأن القرآن وصل إلينا بالإسناد وسنة النبي عليه الصلاة والسلام وصلت إلينا بالإسناد، والله تعالى حتى المؤمنين على اتباع النبي عليه الصلاة والسلام، فقال تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال تعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. فالصحابة والتابعون والعلماء الذين أوصلوا إلينا القرآن الكريم هم كذلك من أوصل إلينا حديث النبي عليه الصلاة والسلام، والأمر في هذا يطول. الطائفة الثانية التي يتبعها الدكتور الفايد هي طائفة العلمانيين اللي كيقولوا لك: اما بغينا حنا شي شريعه ولا شي قران كريم ولا شي سنه نبويه وتحكمنا، واش دابا حنا في القرن 21 ووصلنا الى القمر ونتبعوا واحد الكلام اللي نزل قبل 1400 سنه؟ فتاوى ابن تيميه، فتاوى مالك، اسيدي هاك فتح لك شحال من قرن هذه. الوقت تبدل يا عباد الله، راه ليس السوق الان هو السوق ديال الامام مالك، ليس الأكل الآن هو الأكل ديال زمن الإمام مالك، راه ليست المعاملات التجارية في البنوك وفي البورصة، والآن غادي تولي البلوك تشين وجاية المصائب ديال هذيك الديجيتال كرنسي. اشنو غادي يقولوا الفقهاء في الديجيتال كرنسي؟ اش غايقولوا فيها دابا؟ راه مصيبة، راه والله العظيم راه مصيبة. نفس المنهج ديال بنو علما هو اللي كيتبع الفايد دروك. الطائفة الثالثة التي يتبعها الدكتور الفايد هي طائفة الشيعة اللي كيطعنوا في الصحابة رضي الله عنهم. هذا المجرى يعني قيم الرجل، ليس رجل متدين يعني بشكل يعني، لكن قيمه يعني تفوق بكثير يعني قيم الصحابة، تفوق بكثير يعني قيم الصحابة. لما نزل الوحي لو كان مثلا شبه جزيرة العرب فيها غنى مثل الغنى التي هو الآن، تظنون كان الناس يخرجون للجهاد ويحبون الموت؟ تظنون؟ وكيقول لك الفايد ما تقولش التفسير ديال ابن عمر ولا التفسير ديال ابن عباس ولا التفسير ديال ابن مسعود ولا اي واحد من هؤلاء. كيقول لك بان صلاه التراويح صليها في الدار، ما تمشيش للجماعه وتصليها في المسجد. اردت ان تصلي التراويح كما ينبغي قيام الليل كما ينبغي، صلي في منزلك، صلي 8-10 ركعات يعني الذي تقدر عليه. من الأحسن تصلي في بيتك، وإذا صليتي مع أولادك وزوجتك يكون أحسن. وهذا مطابق للشيعة. الرافضة هم لما كيصلوا صلاة التراويح لأنه كيقول لك هي بدعة. مفتاح هذا القوس اللي جاء كذلك بأن صلاة التراويح بأنها صلاة مشروعة، ياك مذكورة في السنة وما مذكورش في القرآن. شوف التناقضات. الطائفة الرابعة التي يتبعها الدكتور الفايد هي طائفة المعتزلة، لأنهم ما كيخدموا عقلهم في الأمور العلمية. يعني فاش كيجي واحد الخبر على الله تعالى ولا عن الرسول عليه الصلاة والسلام كينكروا وكيفندوا. كيقول لك علاش؟ لأنه لا يخالف عقله. لذلك الدكتور الفايد أنكر وجود الجنة وأنكر وجود النار الآن وخلقهما، لأنه كيتبع المعتزلة، هما اللي كينكروا الجنة، هما اللي كينكروا خلق الجنة والنار الآن. الطائفة الخامسة اللي كيتبع الدكتور الفايد هي طائفة الملاحدة. هو كيتبع الأفكار ديالهم رغم أنه ماشي ملحد، كيقول لك أنا ماشي ملحد، ولكن كيتبع الأفكار ديالهم. عيسى على عهد سيدنا موسى، لماذا جعل الله معجزة سيدنا موسى بالسحر؟ لأن كانوا غير الصحابة، ما كان حتى حاجة، ما كانوا لا أطباء ولا رجال سياسة ولا، كانوا غير الصحابة. حتى فرعون كانوا عنده الصحابة كيستشر معهم. طبعا جاءت المعجزة يعني كبرت كلمة
تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. لانهم ملي كيستهزئوا بالمعجزات والايات ديال الانبياء كيقول لك كيفاش دابا عصا موسى الايات ديال سيدنا عيسى يحيي الموتى ويبرئ الاكمه والابرص، كيفاش الله تعالى احيا قوما بعدما ماتوا في قوله تعالى الم تر الى الذين خرجوا من ديارهم وهم الوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم احياهم الى اخره. هذه طائفه الملاحده هم لا يؤمنون لا بالله ولا باليوم الاخر. والكارثه كذلك يقول لك بان المثليين عندهم الحق في العيش والحق في الحياه. حتى المثليين لهم حريتهم، فإذا لم يؤذوا الناس وإذا لم يقوموا ببلبلة في المجتمع فيعني لا سبيل لأي أحد له. وضع أن يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر ويقول لك اللهم إن هذا منكر والناس خص الدولة تصدى لهم وخصها تعاقبهم إلى آخره. قال لك لا، عندهم الحق في العيش. رأي واحد عنده الحق في العيش، السارق عنده الحق في العيش، الزاني عنده الحق في العيش، القاتل عنده الحق في العيش. إلا مشينا في هذه المنطقة هذا سيعم الفساد في الكرة الأرضية كلها، وما تقول لي أنت واحد لا ينكر على هذا ولا ينكر على هذا. هذا كله يدل على أن الرجل جاهل وأن الأتباع ديالو للأسف الشديد غادي بهم إلى الهاوية. وما أصدق قول القائل وفي الجهل قبل الموت موت لأهله وأجسادهم قبل القبور قبور وأرواحهم في وحشة من جسومهم فليس لهم حتى النشور نشور. بالنسبة للأتباع ديال الدكتور الفايد إذا عندك شي كلام وإذا عندك شي حجج باش ترد هذا الكلام فمرحبا، أما السب وشتم فحيلة العاجز. ثاني حاجة راه الدكتور الفايد هو البادئ ماشي حنا اللي بدينا. ثاني حاجه الدكتور الفايد هو البادئ وماشي اللي حنا اللي بدينا، هو اللي بدا كينشر الضلالات ديالو وكيطعن في القران والسنه والفقهاء والعلماء والحديث ديال النبي عليه الصلاه والسلام والاحكام الشرعيه. اول من بدا هو. اذا حنا مجرد رده فعل نرد شبهاته وضلالاته عن الناس وعن الشرع. فاذا بغيتي تتكلم وترد بالحجه مرحبا، اما السب والشتم حيله العاجز.